السلام عليكم. بعد ما شفنا الكالكول ديال لي كوردوني، دونك غادي نديرو دابا نحاولو نديرو لو بروغرام. دونك لو بروغرام ديال هاد لا بياس دو تورناج. لا بروميير شوز ان بروغرام راه كيعطيوها ليكم ديجا في الوطني، اللي هي كتكون كوم سا، يعني السيمبول ديال البورسونتاج كيكون حداه واحد الكود. دونك ابخي هذا كيكونوا لي بلوك دو سيكوريتي. دونك لي بلوك دو سيكوريتي عندنا N10 و N20 ولا على حساب لادريساج اللي عاطينها. دونك هاد لي بلوك دو سيكوريتي ولا البلوك دينيسياليزاسيون ديال لا ماشين كنحاولو انيسياليزيو فيها لا ماشين، سافيتير كنرجعوها للزيرو ديالها، يعني كنرجعوها في ليطا انيسيال ديالها. دونك كنديرو دي زانيولاسيون. دونك جي 40 انيولاسيون ديال لا كوريكسيون ديال لوتي. دونك كنانيليو فيها لي كوريكسيون كما شفنا. كاينين لي كوريكسيون ا دروات و لي كوريكسيون ا غوش، وغادي نشوفو دي زيكزامبل من بعد. عندنا جي 80 جي 80 اللي هي انيلاسيون سيكل ديزيوناج، و جي صافي هادو هما لي جي. عندنا ام 05 سي لاغي دو لا بروش، عندنا ام 009 سي لاغي دو لا روزير. هادو هما اللي كنديرو. بيان سور يمكن نزيدو شي حاجات اخرين بحال مثلا جي 90 اللي هي باش نقولو لا ماشين انها تتحرك بارابور لوريجين بروغرام. حتى من بعد نشوفوها. دونك كوم سا غادي ندير تاني ان 10 ان 20. دونك ان 20 فين ما كان لوتي كنقولو لا ماشين فين ما كان لوتي غادي ديه لينا لواحد لوريجين اللي هو لوريجين ميزور. كنقول لها سو ديبلاسي افيك اون غروند فيتاس جي 00. هاد جي 00 هي واحد لا فيتاس اللي ديجا بروغرامي في لا ماشين، حنا ما كنبدلو فيها والو، كتكون جايه مع عند كونستركتور. جي 52. دونك جي 52 هي كنقولها سو ديبلاسي بار لوريجين بارابور ا لوريجين ميزور. دونك الا عندي هذا هو لوتي، دونك جينيرالمون كيكون واحد لوريجين ديال البورت اوتي ولا اوريجين توريل. هذاك لوريجين بورت اوتي كنديه كنرجعو كونفوندو افيك لوريجين ميزور، كنرجعو كونفوندو افيك لوريجين ميزور. عندي هادشي كامل غادي نرجعو كوم سا، غادي نرجعو كونفوندو افيك هذا. و لوتي بيان سور راه كاين هنايا. دونك لوتي راه لاصق في هذا البورت اوتي ولا لا توريل. دونك كنقول جي 00 جي 52 راه عطي لي كوردوني ديال لوريجين ميزور اللي هما اكس 00 اي زد 00. دونك عطيت اكس 00 زد 00 بارابور ا لوريجين ميزور. دونك زد كما قلنا راه هو هذا، زد راه هو لاكس دو روتاسيون دو لا بياس، و الاكس راه هو هذا، يعني الاكس راه هو لي بيربونديكولير عليه. دونك خدامين في البلان اكس زد. Très bien. Après avoir écrit les blocs de sécurité, les annulations ou l'initialisation de l'emplacement de l'outil, nous allons les conditions de coupe. Donc, les conditions de coupe. أول حاجة عندنا هنايا المهم exemple هذا يقدر يكون يعني دي دوني لي ان بو ما خصهمش لا رياليتي دارو، مي دي زيكزومبل باش نعرفو لي نخدمو لي هاد لي كود. دونك كنديرو ان 30. ان 30 عندنا هنايا شنو عندنا هاد ان ماكس اللي كيقول لنا سي خصنا نديرو لا ليميتاسيون ديال لا فيتاس دو لا بروش. دونك غنمشيو لهاد الطابلو هذا اللي هو كيتعطى، غنشوفو ليميتاسيون دو فيتاس دو لا بروش. ها هي. دونك عندنا جي 92 اس وكنكتبو ليميتاسيون دو لا فيتاس دو لا بروش. غنجيو لهنايا غادي نكتبو جي 92 وهاديك عطاوها لنا ان ماكس. دونك خصنا نديرو اس 3000. دونك هذا هي لا فيتاس ليميت اللي عندنا. ابخي سا غادي ندخل لي زوطخ دوني. دونك عند ان 40 ان 40 عندي هنا ان 1000 اللي هي فريكونس دو روتاسيون الماكسيما دخلناها. دونك غادي نجي كوم سا
غادي نلقى جي 97 فيتاس دو بروش اون تور بار مينوت. فيتاس دو بروش اون تور بار مينوت. دونك غادي نجي غادي ندير كوم سا جي 97 اس 1000. يعني دخلت دابا هادي ان. تري بيان. اشنو خصني ندير مازال؟ خصني نديماري لابروش. دونك ديماري لابروش ام عندنا سوا سونس اوغير اللي هو ام 03 ولا تريغونوميتريك اللي هو ام 04. دونك حتى راه كاينين في الميم طابلو. دونك ام 3 سونس انتي تريغونوميتريك ولا اوغير و ام 04 اللي هو سونس تريغونوميتريك. غنجي لهنايا دونك حتى نعرفو علاش غنديرو هادي ام 04 يعني غدور في لو سونس تريغونوميتريك. دونك هنا علاش كندورو على جهه ولا جهه اخرى اون فونكسيون ديال فين بغينا الكوبو يكون. يعني خص ديما الكوبو يكون فوق لا سيرفاس دو كوب. يعني الا كان لوتي هنايا هنا خصنا ندوروها نجيبو هاد البوان اللي في الفوق. دونك الا شفنا مع هاد لا فيو مثلا اشنو غادي يبان لينا؟ غادي يبان لينا هذاك لو بوين اللي رسمته هو هاد لو بوين. وفين غادي يبان لينا لوتي غادي يبان لينا هنايا. دونك توجور خص هاد لوتي يعني فاش غيكون عندنا الكوب خصو يكون كومسا، يكون فوق لا سيرفاس دو كوب. يعني فوق هاد لا سيرفاس دو كوب. الا دورنا الجهه الاخرى دونك غادي يجي لنا هنا. لكن حنا خصنا باش نعرفوا واش غادي ندورو هكا ولا هكا شنو غادي نديرو. دابا الا شفنا من هاد الاتجاه هذا غادي يبان لينا كو هاد باش كو لو كوبو يكون فوق لا سيرفاس دو كوب خصنا ندورو في لو سونس اورير. مي الا شفنا من هنا غادي يكون لوتي بحال هكا. يبان لنا لوتي بحال هكا. يعني يكون لوتي في اليسار ديالنا. باش يكون لو كوبو فوق لا سيرفاس دو كوب خصنا ندورو في لو سونس اونتي اورير. دونك فين غادي نختار؟ واش لوبسيرفاتور اللي كيشوف من هنا ولا لوبسيرفاتور اللي كيشوف من هنا؟ دونك غنختارو لوبسيرفاتور اللي كيشوف في لو سونس بوزيتيف ديال زد. ها هو السونس بوزيتيف ديال زد. كنشوفو كنديرو عينينا في نفس السونس بوزيتيف ديال زد باش نعرفو فين غادي ندورو. فوالا. دونك هنا ام 04 بيان سور ام 04 فاش كنكتبوها خصنا نكتبو واحد لا غام دي فيتاس. دونك لا غام دي فيتاس ديما كتمشي لنا مع هاد الام 04. دونك ها ام 04 عندنا لي غام دي فيتاس من ام 40 ل ام 45. عندنا 6 غام دو بروش. هاد لي غام دو بروش اون فونكسيون ديال لي فيتاس اللي عندنا باش باغيين نمشيو. دونك كيكونوا ديمارج مثلا بين 100 و 400 راه كنختاروا ام 40. بين مثلا 200 و 800 كنختاروا ام 42 اكسيتيرا. دونك هنا مثلا نختاروا ام. هما كيعطيوها لك في الوطني كيعطيك وحده يقول لك هي اللي كتلقى في الطابلو. تلقى ام 41 ولا ام 42 او بيان كتلقاها مكتوبه يعني ديجا واجده يعني ديجا كاينه في الكود ام 42 باغ اكزومبل. وهنايا نقدروا واش نديرو؟ نقدروا نطلقوا لاروزاج. يعني نديو لاروزاج حتى لاروزاج كيتعطاو لك هما فيهم دو. يقدروا يعطيوك نتايا فاش كتبغي دير لاروزاج كتهبط الدوكيومون ريسورس ديالك وكتشوف اشنا هو لاروزاج اللي عطاوك. بحال مثلا هنا كاين ام 07 اللي هو اغوزاج نيميرو 2 و ام 08 اغوزاج نيميرو 1. انت كتشوف فين هو بارفوا كيعطيو واحد. هذاك اللي عطاوك في الطابلو هو اللي غتخدم. دونك انا نختارو حنا واحد كيما ام 08 اللي هو لاروزاج نيميرو 1. تري بيان. دونك دخلنا حنايا هاد لي دوني هادي وهادي. نسينا واحد الحاجه. اشنا هي الحاجه اللي نسينا؟ اللي هما اللي هو لوتي. نسينا لوتي. دونك نسينا اننا ندخلو لوتي. دونك كيفاش غادي نديرو لوتي؟ جينيرالمون كيكون لوتي كيكون تابع هذوك لي بلوك سيكوريتي. غادي نديرو كوم سا وغادي نجيبو هنايا. دونك هذه نيت علاش كنديرو هاد ان 10 وما كنديروش ان 1 2. مثلا نسينا واحد الكود. اشنو غادي نجي ندير هنا؟ غنجي ندير ان 25 مثلا. ان 25 هادشي في لاغياليتي. ما في الوطني ما خصكش تنسى. خصك تكتب داكشي اللي عطاوك. خصك تكتب بارفوا راه كيعطيوك لي كومونتير باش يوريك. دونك غادي نديرو
لوتي اللي عطاونا اللي هو تي 1 ها هو عطاونا تي 1 غيكون معاه لو كوريكتور ديالو اللي هو الكوريكتور واحد بحال تقول واحد لا ميموار كنديرو فيه ديك لي ميزور اللي درنا على لوتي باش تاخذهم لا ماشين بعين الاعتبار تي 1 دي 1 وكنديرو ام 06 دونك ام 06 هي هاد لا فونكسيون اللي كنقول لا ماشين دير لنا ان شونجمون دوتي. بيان سور لي زوتي كيكونوا فواحد لا توغيل مثلا كيكونوا مرقمين يكون لوتي مثلا في لادريس نيميرو 1 اوتي نيميرو 2 اوتي نيميرو 3 اكسيتيرا. لا ماشين هي كتعرف شنو غادي تطرا. ان 40 هنا جي فوالا دخلنا هاد لي كوردوني هنايا. من بعد شنو غادي نديرو دونك غادي نديرو هنايا كوم سا اش بغينا اش نقولوا لهاد لوتي هذا غادي نقول له سو ديبلاسي افيك اون غروند فيتاس سير بواحد لا غروند فيتاس لهاد لو بوين واحد. دونك هذا كان هنا في لوريجين ميزور باش نرسموها غادي نقول ليه كوم سا سير من هاد لوريجين هذا يعني لوتي غادي يمشي من هنا وغادي ديبلاسا بواحد لا غروند فيتاس يعني عندي دو فلاش فاش كنشوف هنا دو فلاش يعني راه فيتاس رابيد اللي هي جي 00. دونك غادي نجي نكتب se déplacer avec une grande vitesse نكتب n 50. دونك هنا نقدر نعاود جي 00 مي سي ميو ما نعاودهاش. علاش؟ هاد جي 00 كتبقى فالابل يعني كتبقى فالابل يعني في البروغرام كامل حتى كتانولا بشي فونكسيون اخرى اللي هي جي 01 ولا جي 02 ولا جي 03 هادوك هما اللي كيانيليو هذه كتسمى دي فونكسيون مودال. دونك هاد جي 00 نقدر ما نعاودهاش ونقول سيستم سو ديبلاسي. هنا بغينا نديبلاسا بارابور كي لوريجين بارابور ا لوريجين بروغرام بارابور هاد لوريجين هذا اوريجين بروغرام. دونك هاد جي 52 هادي ما لايقاليناش اصلا. هاد جي 52 كتسالي في السطر ديالها يعني هي ما كتبقاش في السيستم كامل. اون فوا كندوزو للسطر مثلا هذا صافي يعني متكونش باقي خدام. دونك هنا سوا غنكتبو جي 90 هنايا باش نقولو السيستم تحرك بارابور لوريجين بروغرام سوا جي 90 نقدروا نكونوا نديروها في الاول هنا يعني فاش نديماريو السيستم نديروها وتبقى خدامه حتى هي اون فونكسيون مودال حتى كتانيولا بجي 91 يعني ديبلاسمون ريلاتيف. هذا ديبلاسمون ابسولي ديبلاسمون بارابور لوريجين ريلاتيف. دونك هنايا ديبلاسمون بارابور ا لوريجين بروغرام نقدروا نديروها هنا مثلا في هذا اكزومبل الاخر نديروها الفوق. دونك جي 90 شنو نقولوا se déplacer avec une grande vitesse déjà عندنا يعني بلا ما نعاودوها جي 90 وغنعطيو اش لي كوردوني ديال لو بروميير بوين. غنعطي الكوردوني اكس شحال فيها اكس 32 ونعطي زد 124. يعني عطيت لي كوردوني ديال اش ديال هاد البروميير بوين هاد البوين الاول. تري بيان دونك ها لوتي دابا راه جاي ها هو كاين هنايا. دونك كاين في هاد لو بوين نيميرو 1 نديرو كوم سا on dira entre parenthèses le point 1 donc on met en majuscule le point 1 d'abord واش بغينا نديرو entre le point 1 et le point 2 le déplacement كيفاش داير واش تا هو une grande vitesse دونك نو ماشي une grande vitesse حنا غادي نبداو لي زوناج ميمكنش نديرو une grande vitesse غنديرو لا فيتاس بروغرامي يعني لا فيتاس بروغرامي. عندنا هنا واحد لا فيتاس دافونس ها هي اف ايكال 0.2 ملم باغ تور. غادي ندير هنا ان 60 اشنا هي سو ديبلاسي افيك اون فيتاس بروغرامي هي جي 0 فيتاس بيان انتربولاسيون لينيير بيان سور. الا ما حافظينش هادو غادي تجي وغادي ترجع للطابلو. دونك جي 01 هي انتربولاسيون لينيير على فيتاس بروغرامي. دونك فوالا جي 01 بيان سور فاش غادي ندخل لا بياس غيخصني لا كوريكسيون ديال لوتي يعني خصني انا باش ندير لا كوريكسيون ديال لوتي خصني نعرف واش غنديبلاصا في ادروات ولا اغوش ديال لوتي. دونك الديبلاسمون يعني لافونس ديال لوتي غادي في هذا السونس هذا غادي في هذا لو سونس وهذا هو لو بروفيل هذا يعني مثلا هو هذا غادي باش غادي نعرف واش ادروات ولا اغوش غادي ندير كوم صا غادي نرجع هذاك لا فلاش فيرتيكال نقلب الورقه ها هي نرجع هاد لا فلاش فيرتيكال
وغادي نشوف واش هاد لوتي، حيتاش لوتي غادي يكون هنا، لوتي غادي يكون هنايا. دونك واش هاد لوتي كاين ادروات دو بروفيل يعني في اليمين ديالي انا ولا في الكوش ديالي. دونك الا اعتبرت انا هو البروفيل يعني واش كاين في الدروات ولا في الكوش. دونك هذا كاين في الدروات، بحال الدروات ديالك انت دابا باش كتشوف في ليكرون على الدروات ديالك وعلى كوش ديالك، كتشوف واش لوتي كاين في ادروات ولا اكوش. الا كان ادروات دو بروفيل راه كتقول كوريكسيون ادروات، كان في اكوش كدير كوريكسيون اكوش. فوالا. دونك هنايا غادي نجي وغادي ندير كوم سا جي 01 غندير جي، غادي نشوف لا كوريكسيون. نرجع تاني طابلو، عندي لا كوريكسيون ديالي شنو هي جي 41 جي 42. دونك كوريكسيون دو رايون دوتي ا غوش دو بروفيل، جي 42 كوريكسيون دو رايون دوتي ا دروات دو بروفيل. قلنا حنايا كاين دابا هذا ا دروات، يعني غادي نديرو جي 42. دونك جي 01 جي 42. هنايا عندي لافونس، بيان لا فيتاس دافونس اون مليمتر باغ تور، اون مليمتر باغ تور. غادي نجي تاني لهنا غادي نشوف جي المليمتر باغ تور، غنشوف هي لي زونيتي هاهي مليمتر باغ تور. كاينه مليمتر باغ مينوت لكن انا عندي مليمتر باغ تور. دونك غادي نجي فيتاس دافونس اكسبريمي اون مليمتر باغ تور. دونك بحال جي 95. دونك غادي ندير جي 95. هنا ما غاديش ندير اس كما درت في لي فيتاس في لا فريكونس دو روتاسيون، غندير اف. دونك اف وغنكتب 0.2 اف 0.2. هذه هي لافونس ديالي. دونك فين بغيت نمشي انايا بهاد لافونس هادي؟ بغيت نمشي للكوردوني ديال البوان 2. انا كاين دابا هنا في البوان 1 غادي نمشي دابا ل 2. دونك خصني نعطي لي كوردوني ديال البوان 2. غادي نجي للبوان 2 غادي ندير لي كوردوني ديالو اكس 40 زد 120. غنجي لهنا غندير لو بوان 2. فوالا دابا انا كاين في لو بوان 2 مزيان. نشوف واش دخلنا كاع لي كوردوني، دخلنا لي زوتي، دخلنا ان، دخلنا فوالا كلشي داخل. جي 01 انتربولاسيون لينيير، جي 95 لا فيتاس دافونس اون مليمتر بارتو اي فوالا درنا لا كوريكسيون، طلقنا لاغوزاج كلشي مزيان تري بيان. دابا انا كاين في لو بوان 2 صافي. جو في se déplacer au point 3. كلا شفت بين لي بوان 2 و البوان 3 شنو كاين خط، يعني شونفران خط ما عنديش. دونك غادي هاد جي 01 حتى هي اون فونكسيون مودال، حتى هي ما كتانولاش، حتى كانوليها مثلا جي 02 ولا جي 03 ولا جي 00، يعني كتبقى ساريه المفعول. دونك غادي ندير ان 70 ديبلاسمون لينيير فيتاس بروغرامي حتى هي راه باقيه. غادي نعطي لي كوردوني ديال بوان 3. دونك لي كوردوني ديال بوان 3 غادي ندير اكس 50 وغادي ندير زد 115. فوالا غادي نمشيو تاني هنايا شنو غادي نديرو، هادي بوان 3 هكا، هادي بوان 3. نجي تاني كوم سا غنمشي لبوان 4. بين البوان 3 والبوان 4 حتى هو كاينه انتربولاسيون لينيير. غادي نجي لي كوردوني ديال البوان 4 شنو غادي نلقى؟ غادي نلقى 50 في الديامتر وغادي نلقى 80 في الزد. تري بيان. دونك غادي نجي مثلا غندير اكس 50 وغادي نجي ندير هنايا زد 80. مي هنايا عندي 50. هاد لي كوردوني ديال لي بوين اللي كندخل حتى هما مودال، يعني في لا ميموار فاش كندخل مثلا اكس 50 كتبقى 50. الا ما بدلتهاش بشي حاجه اخرى كتبقى 50 في البروغرام كامل. دونك اشنو غادي ندير هنا؟ هاد 50 ما كاين لاش نكتبها، ديجا داخله في لا ميموار، يعني غادي نبدلها الزد اللي غادي نبدلو 50 راه باقيه. مفهوم؟ دونك فوالا هنا لو بوين 4. بين لو بوين 4 لو بوين 5 حتى هي انتربولاسيون لينيير. هاو بين لو بوين 4 et le point 5 interpolation linéaire. ندير ان 90 وندخل لي كوردوني. دونك شنو هذا عندهم لو ميم زد. دابا الزد كيما قلنا لي كوردوني راه كيبقاو، سافيدير غادي نبدل غير الاكس والزد راه باقي. دونك اكس غندير اكس وغادي نعطيه 56. تري بيان. دابا نجيو لهنا
بين لو بوان 5. دونك هنا قلنا سي لو بوان 5. نجيو هنايا دابا بغينا نمشيو لو بوان 6. فوالا دونك لو بوان 5 لو بوان 6 كيفاش داير دابا لو ترافي؟ مبقاش لينيير ولات انتربولاسيون سيركولير. انتربولاسيون سيركولير في السونس اونتي اورير ولا في السونس تريغونوميتريك. دونك اشنو مبقاش خدامه لنا جي 01. دونك اشنو خصنا نديرو لها؟ خصنا نبدلوه. دونك عندنا السونس تريغونوميتريك غادي نمشيو نشوفو واش جي 2 ولا جي 3. دونك ها هي انتربولاسيون سيركولير على السونس انتي تريغونوميتريك و جي 03 سونس تريغونوميتريك. دونك حنا عندنا السونس تريغونوميتريك اللي هو جي 03. دونك غادي نديرو السونس تريغونوميتريك ولا انتي اورير غنديرو جي 03. جي 03 باش من فيتاس غادي ديبلاصا بهاد لا فيتاس نيت بهادي اللي خدامين بها فيتاس بروغرامي. مي شنو خص الغايون باش غادي ديبلاصا؟ شنو غادي نديرو؟ ها هو كاتبين لينا هنايا. دونك شنو غنديرو؟ غنكتبو الغايون ار 12. هادشي اللي كاتب ليا هنا غنكتبو ار 12. تري بيان. وغادي نعطي اش لي كوردوني ديال لو بوان 6 اللي هي شحال؟ اكس 80 بوان 6 وي 80 و زد 68. عطينا هذا لي كوردوني ديال هاد لو بوان هذا. نجي دابا من لو بوان 6 من لو بوان 6 لو بوان 7. le point 6 le point 7 comme ça, le point 6 le point 7 عندي interpolation linéaire. غادي نجي شنو غادي ندير؟ هاد جي 0 03 هي انتربولاسيون سيركولير سونس تريغونوميتريك. دونك ما خداماش ليا، انا عندي انتربولاسيون لينيير بين 6 و 7. دونك غادي ندير ان 110 وغادي نرجعها لاش جي 01 اللي هي انتربولاسيون لينيير. وغادي غنعطي لي كوردوني. دونك 6 مع 7 شنو عندهم؟ 6 مع 7 راه عندهم الميم اكس. دونك هذاك اكس اللي عندي اللي هو 80 ما غاديش نبدلو. دونك ما غاديش ندخلو، هو راه ديجا داخل، يعني ديجا كاين في لا ميموار. دونك شنو غادي ندير هنا؟ بيان سور راه لو بوان 6 هذا غادي نجي ندير هنا جي 01 وغادي نعطي الزد اللي هو شحال؟ اللي هو 35 زد 35. من بعد شنو غادي ندير؟ عندي هنا لو بوان 7 entre le point 7 et le point 8 عندي interpolation linéaire. Le point 7 et le point 8 عندهم le même z. Donc le point 7 et le point 8 عندهم le même z. Donc غنجي لهنايا غندير كوم سا ان 120. شنو غادي ندير؟ انتربولاسيون لينيير راه باقي عندي، فاجي بلا ما نعاود هنا جي 0 حيتاش بيناتهم انتربولاسيون لينيير. وعندي لو ميم زد شنو اللي مختلف؟ اكس. دونك غندخل اكس 148. هذا هو لو بوان 8. طيب بيان دابا سالينا الطراجي واصل لوتي كاين هنايا، يعني لوتي كاين في لو بوان 8. شنو خصني ندير؟ خصني نورمالمون نرجع لوريجين ميزور. نورمالمون نرجع لوريجين ميزور بواحد لا غروند فيتاس. دونك شنو غادي ندير؟ نورمالمون شنو خصني ندير؟ خصني نعاود تاني نكتب، نعاود ندير تاني ان 130 وندير جي 00 وندير جي 52 وندير اكس 00 وندير زد 00 باش يرجع لشي. ولكن قبل من هادي شنو خصني ندير؟ خصني نوقف كلشي، يعني خصني تاني نحيد، نوقف لا بروش، نوقف لا روزاج اكسيتيرا. دونك شنو كندير انايا باش ما نبقى نعاود في السطوره؟ كاينه واحد لا فونكسيون جي 77 واحد لابيل انكونديسيونيل. يعني شنو كنقول؟ هاد جي 77 كنقول ليها سيري قراي ليا واحد جوج ديال لي زادريس ولا ثلاثه ولا على حسب شنو بغيت. كتعطيها اول ادريس واخر ادريس. مثلا بغيتي
تقرا ليا من 10 حتى ل 40 كنعطيها ان 10 و ان 40. هي شنو كدير؟ كتمشي كتقرا ان 10 ان 20 ان 25 ان 30 ان 40 وكترجع وكتكمل. دونك شنو بغيت انا؟ بغيت هاد لي بلوك سيكوريتي هاد جوج هادو اللي بغيت نقرا فقط. دونك شنو غادي نعطيها؟ غادي نجي لهنا وغادي نقول لها قراي ليا ان 10 حتى الان 20 يعني جوج من هادي حتى لهادي. علاش من هادي حتى لهادي؟ هما فيهم جوج غتقرا الاولى والثانيه. دونك غادي تطبق ليا هادي يعني غادي تحيد لي انا لانيلاسيون ديال لوتي انيلاسيون دو سيكل غتوقف لا بروش غادي توقف لاروزاج وغادي ترجع بون غروند فيتاس بارابور لوريجين ميزيور ترجع ثاني لوريجين ميزيور اللي رسمناه هنايا صافي. دونك لا ماشين تانيسياليزات هنا. دونك شنو غادي نديرو باش تانيسياليزات لا ماشين؟ صافي غادي نديرو فان بروغرام ديالنا. دونك الفان بروغرام ديالنا ان 140 ونجي هنايا وندير ام 02 اللي هو الفان بروغرام.